انا ماشي على سعد وتحوج انا قبل الشيخ ديولو بقاش كيعجبوني صراحه انا ديما نتبعهم وش حاجه تبارك الله شي حاجه بزاف بزاف والله يخليهم لينا ديما الفوق الفوق سبيسيال ديديكاس لوالدي ديالي ولي زامي ديولي كاملين وناس مراكش وسير هو تحوج الله يخليك ديما الفوق فوق وقش على بنات الكليه كيعجبوني ديسك ديال بنات الكليه لقاش بنات الكليه بنات الشق الحديد تموت بصديق والحمد لله فور فينال الله يحفظك زيد الله يبارك بغينا الميراج ثاني طوال وعاود يزيد وعاود يطور طلبي يشاركوا بزاف الفنانين في سعد الحوات عبد العزيز السداسي جات حسابك يشاركوا فيه بزاف الفنانين تقريبا هاد الميراج المشاركه ديالو قديمه شويه ديما النشاط من العام لعام مرحبا بالصحابة والشباب ديال عازبي كيشكر هاد الناس اللي قدموا هاد المهرجان وبالخصوص في هاد المناسبة ديال عيد العرش ديال سيدنا الله ينصرو زوين انا صراحه كيعجبني سعد ود الحواد بالمعجبين ديالو ديما كنتسنط ليه طبعا كيعطي واحد الطابع جميل للمدينه ديال اسفي وكي كيعرف التراث الغني ديال العيطه وديال كيعرفنا بفنانين فنانين مغاربه اللي كنحبوهم وكنعرفوهم قبل ما تخرجوا ما تنسوش تابوناو معنا في لاشين يوتيوب وبارطاجيو المواد في مواقع التواصل الاجتماعي وما تنسوش ديرو جيم